السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة يا حبايبي هنصور مع بعض عبايات عيد الأم وشيلان وحاجات كتير جدا لعيد الأم زي ما انتم شايفين كده. شايفين العبايات ما شاء الله. تعالوا كده الأول أقول لكم العنوان عشان يبقى سهل ليكم إن شاء الله. ده اسم المحل ورقم التليفون. خلاص، المحل ده في شارع الأكياس. شارع الأكياس تجيله منين؟ هقول لك بقى تجيله منين. تجيله من شارع بورسعيد خلف صيدليه الطرشوبى. خلف صيدليه الطرشوبى هتلاقي فيه ممر اسمه ممر السلامونى.
منتشر جدا برضو، حلو قوي. شايفه كده بالشكل. دي سعرها 285. خلاص، يبقى زي ما انتم شايفين كده شفنا مع بعض اللي هي الموديلات بتاعه عيد الام. يا رب تكونوا استفدتوا. على فكره الموديل ده اللي هو ال 3 دي شغال كتير قوي ونازل برضو موضه قوي. بكام العبايه دي؟ دي سعرها 305. خلاص، يبقى زي ما انتم شفتوا كده شفنا مع بعض موديلات كتير تنفع عيد الام وتنفع للعرايس وتنفع لحاجات كتير. اتمنى بقى الفيديو يكون عجبكم، وما تنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب، ومع السلامه يا اجمل اصدقاء في الدنيا. ايوه يا باشا. يا باشا تعالى بكره عادي يا باشا، تعالى بكره. محمد